الحمد لله الذي وهب لنا ليلة القدر هي خير من ألف شهر وأفضل أفراد الزمان، وشرع لنا الاعتكاف في بيوت الرحمن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد أهل البوادي والعمران، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه سادات أهل الإيمان والعرفان. أما بعد، فقد حان العشر الأخير من رمضان، هو زمان الاعتكاف وزمان تحري ليلة القدر نيل الأجر والرضوان، وقد نطق بفضلهما الحديث والقرآن، فقد قال الله تعالى: ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. وقال الله تعالى: ليلة القدر خير من ألف شهر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال عليه الصلاة والسلام: فيه ليلة خير من ألف شهر، من حرم خيرها فقد حرم. وقال عليه الصلاة والسلام: إذا كان ليلة القدر نزل جبرائيل في كبكبة من الملائكة يصلون على كل عبد قائم أو قاعد يذكر الله عز وجل. وقال عليه الصلاة والسلام: في المعتكف هو يعتكف الذنوب ويجري له من الحسنات كعامل الحسنات كلها. وقال عليه الصلاة والسلام: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. وقال سعيد بن المسيب: من شهد ليلة القدر في جماعة فقد أخذ بحظه منها، وكأنه تفسير للمرفوع: من حرم خيرها فقد حرم. فالذي شهد في جماعة لم يحرم خيرها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. بارك الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا عدد خلقك ورضا نفسك ومداد كلماتك وزنة عرشك لا منتهى لها دون علمك. وكذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين أجمعين، خصوصا على أفضلهم وأفضلهم وأتقاهم بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الناطق بالحق والصدق الصواب الشهيد في المحراب الذي كان رأيه موافقا للوحي والكتاب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى جامع كامل الحياء والعرفان ناشر القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى مزر العجائب والغرائب أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى الإمامين الهمامين المكرمين المخفمين سيدنا الحسن وسيدنا الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى الأمير الحق والإيقان سيدنا معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنه، وعلى جميع بنات
النبي صلى الله عليه وسلم السيدة زينب والسيدة رقية والسيدة أم كلثوم والسيدة فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنهن وعلى جميع أزواجه وعلى جميع أصحابه وعلى جميع أحبابه وعلى جميع اتباعه أجمعين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون.